خوتي نهار الحد ما لقيتو فين تجيو. عرفتي فين غتجيو؟ غتجيو اخوتي لاحسن بلاصة اللي سميتها واد مرزق. ممكن الخيل جاي انت يقول لك الغابة. ضربوا لي اخوتي على الكيس، كاس ديال اش هذا؟ ديال الحجامة. كاس ديال الحجامة اخوتي. المهم شوف الطويجين راه ساهل اخوتي، شو راه ما بقى فيه والو. انا كتفوت الرحمة كيدير لها الباركور. الدراري كل واحد اختار ارتي. احسن دكه مع احسن منظر وفي احسن غروب.